كنت تحكي مع المدربين قبل في التكتيك والامور هذيا نتاع 4-4-2، وتحب l'Espérance تلعب 4-4-2 losange؟ انا لعبت من ال minimes حتى لل seniors لعبوا 4-4-2 losange. انت في معناها معك انت كوم وكوليبالي عمرهم ما كانوا يلعبوا مع بعض؟ ولا يمكن. كوم peut se convertir en demi de couloir à droite. Il est capable معناها d'accélérer. Il est capable de faire la couverture على ال latéral كي يطلع. ووقت اللي نتخسر انا ونلعب في كي مع équipe كبيرة en déplacement، je peux jouer avec trois pivots. يولي le pivot de récupération الاصلي موجود. demi de couloir لعبنا سراج الدين الشيحي، حسان القابسي، فيصل بن احمد. C'est une équipe d'attaque. وقت اللي نتخسروا نرجعوا نوليو هما rideau قدام ال défense. ما ماشي حاجة figée dans le schéma tactique. Un schéma tactique il est là. شنو اللي يتبدل؟ les consignes. نجم انا طارق ثابت نلعب به 4-4-2، نقول له عمرك ما تفوت ال centre، الماتش هذا ما تفوتش ال centre. Ce n'est pas autant que j'ai changé de tactique. Tactique هي بيدها. C'est les consignes qui changent. كي نشوفك تحكي هكا tactique سي سليم، je me dis فما ماتش اللي vous avez désactivé l'entraîneur وشديت بلاصتو. لا، je pas désactivé. كيما on désactive le pilote. لا، ما نحبش نقول هذا. انا خدمت مع المدربين بثقة ونتكلموا مع بعضنا، وديما نقول لهم حاجة ويعرفوها برشا ملاعبيه اللي كنت نحكي معاهم في الامور هذه. نقول انا نحكي معاك، خلينا نتفقوا مليح. انا نحكي، اذا فكرتي عجبتك راهي فكرتك انت، ما تجيش تقول لا والله انا ما حبيتش اما انت قلتها لي. لا، انا نقول لك comment نقترح عليك. انا نقترح، كان عجبتك c'est ton idée، ما عادش نتاعي انا، راني انا ما عنديش دخل. ما تراش فيها ضغط شوية على المدرب؟ علاش؟ لا لا، خدموا معايا المدربين وهزوا الالقاب. فما شكون قال لك ليه؟ وعملوا تاريخ. شو يقول لي ليه؟ ما هي اي ولا ce n'est pas un ordre انا que je donne. اي معناها ما يمشيش بالفكره. فكرتك. معناها يقول لك ما فكرتك ماهيش نتاع المقابلة هذه مثلا. ما فيها باس. معناها اذا كان يقنعك بالعكس تقتنع. ما فيها باس، احنا بدون شك نقتنع. بدون شك انا نحمل. وعلاش انا نحيي l'entraîneur كي نخرج من championnat d'Afrique؟ نتنحى انا اذا انا مشيت الدنيا الكل، ما انا ننسحب، لان هو افكاره وهو يعمل الاختيار نتاعو معايا ولا مش معايا، فهمتني؟ انا انت قلت لي tu as désactivé l'entraîneur. لا، انا رانيت وقت اللي ما ثماش entraîneur ولعبت دربيات وانا entraîneur على البنك. انهي دربي لعبته انت؟ 3-0 2001. واحد منهم 3-0. 2001 بعد ما مشى الفرقاني. وقتها واحد منهم 3-0، حطيت مختار تليلي بحذايا وترنينا huis clos، ترنينا huis clos في المنزه وعملنا équipe وربحنا 3-0 ولعبنا كره حلوه، فهمتني؟ Bon.